اسمع الصوت ديال مكتوب على الله حرام تقولبت. الخوت اللي عنده فوبيا بلا ما يطلع ليه، ترى الارض كتبان لتحت اخوتي، داك الشيء كيخلع. جوج ديال الابراج بلاصقين هما دوك اعلى ابراج كاين في العالم. واش الخوت ça va بخير هانيين كلشي مزيان صحتكم بخير، نتمناو تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معنا في ماليزيا او بالضبط في كوالالامبور. قررنا اول بلاصة غادي نزوروها في كوالالامبور هي ديك KL Tower، هي المنارة ديالو ديك اللي عالية بزاف. المهم حنا غادي نمشيو ليها نضربوا فيها دويره، نطلعوا ليها نشوفوا شنو فيها، نعرفوا الاثمنه، نعرفوا كلشي ونبارطاجيو معكم ان شاء الله كلشي. انا مازال لاقي واحد المشكل كبير هنايا في ماليزيا، هو انها الطريق ماشي بحال ديالنا، مبدله. وملي كنبغي نقطع ال chantier كنشوف الجهة الاخرى. الناس دابا هاد ال chantier ملي كنبغي نقطعو كنشوف انا من هنا اللي جاي من هنا، و normalement بنادم راه جاي من ورايا، فهمتي؟ العكس ديالنا. مشكل هذا الصراحة. واحد الموطور زقني قبيلة سير رد البال ديال بصح. وخوت بالنسبة للجو راه كيبان لكم مغيم وبحال باغا طيح الشتا، ولكن راه الحرارة الموت الموت الموت، الحرارة ديال بصح. هاد البلايصه غادي فيها دابا دايرين لنا الناس يتمشوا على رجليهم. اول هي ال chantier، وهنايا دايرين لك فين تمشى على رجلك. شوف على بلايصه كي دايرة، يا سلام والله ما تسخى تخرج منها، والله تبقى غادي فيها الربيع من هنا والربيع من هنا، والله ما تسخى تخرج منها. حنا وصلنا للدخله ديال KL Tower، شوف كي دايرة. سولنا السيد قال لك كتمشي الدور ماشي دروج كاينين، فهمنا يعني كاين دروج مزيان. وغاديين وكنشوفو شنو كاين. صراحة عندهم حرارة بزاف بزاف، كتشوف هاد الجو ديال بحال ما هكا كتقول راه ما كاينش الصهد، راه حرارة قاصحة اللهم بارك. خوت صراحة تقولبت، مكتوب على الله حرام تقولبت. مع درت في ال map لقيتها قريبه، قلت غنضربها على رجلي. Thank you. قلت غنضربها على رجلي نشوف الدنيا، شوف شنو عندهم هنايا. الساعة بعيدة اخوتي، واحد الطلعة والصهد، العذاب اخوتي العذاب. ها هي فوق مني هنايا، ولكن راه خاصني نمشي نجيب هاد الدورة من لهيه عاد نطلع ليها. صراحة عرقت جبدة هي تقولبت، قلت نمشي على رجلي. درت في ال map بانت لي قريبة، ولكن الصراحة تقولبت. ماشي مشكل. بلايصة هنايا النواحي ديال هاد KL Tower زوين، فيه الربيع فيه الشجر، منظر زوين الصراحة. خوت حنا وصلنا ل KL Tower، هي هذيك اللي حنا فيها دابا. خوت طالعين في الدروج، واحد الدخيلة زوينة تبارك الله، يا سلام يا سلام. خوت حنايا وصلنا للدخلة هي هادي، غادي نمشيو ناخدو ال ticket ديالنا ومن بعد غادي نطلعو للفوق الخوت. لهيه يا سلام، شوف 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 فيه. ملي كتدخل على اليمين ديالك كتلقى البلاصة ديال ال ticket، كتشري ال ticket ديالك ولا carte guichet وكتمشي نيشان كتدخل من هنا. غناخد ال pack كامل، pack فيه انك تطلع للفوق فوق البلاصة الفوقانيه كاع، وفيه انك تدخل les box، كاين جوج les box تدخل ليهم، وفيه انك تضرب دويره لتحت في هاد البلاصة هادي لتحت على واحد اللعيبة ديال الدجاج كتمشى عليها. المهم هو العشير راه تايلاندي او لغات ماليزي، ها هو خدام كيعاون فينا يخرج لينا ال ticket باش غادي نطلعوا ان شاء الله. واش حنا دخلنا، المهم رحنا شرينا ticket فيها pack كامل، فيها انك تقدر تطلع la tour الفوق تجلس فيها الوقت اللي عجبك شحال ما بغيتي. وقال لي الفوق تقدر تشري واحد ال ticket ديال باش تدخل لواحد les box، دوك les box ديال الدجاج، تحت منك كيكون الدجاج، جناب كيكون الدجاج، المهم كيبان لك كلشي. والثالثة هو واحد la tour في الجنب ديال المناره، كدير على واحد الدجاج حتى هي. حتى حنا داخلين نديرو ال tower walk، قالوا لنا سميتها ال tower walk. حنا غادي نشوفوا هذا ال plan كيفاش داير. يا سلام. Yeah. Hard or easy? Easy. ساهل كلشي. 채워 money clip. 순식간에 make that money quick. 날강도 with the bags, they don't know what hit. All I got steady on my grind. 내가 원한 삶으로 laser focus to my goals. All I got is بعد ما لبسونا الحوايج ديال الفضائيين، احنا دخلنا هو الشيء لصقنا دابا. 갈 때까지 let's get this money. Let's get this money. Euros, dollar bills, getting this on alley. Let's get this. المهم على حساب ما فهمت قال لك عندك 10 دقائق، قال لك تمشى مع راسك، خذ راحتك. احنا غاديين. يا سلام، لصقونا هنا، برونشاونا مزيان، وقال لك سير عندك 10 دقائق دور مع راسك يا خوتي. activité زعما ماشي مهمة بزاف انك ديرها، قدر ما ان مهم انك تطلع la tour الفوق. هادي انا غير بغيت نديرها، بغيت نكتشف زعما شنو كاين. ساعة بانت لي عادية. اللي زوين فيها هي هاد ال partie هادي ديال الدجاج، ملي كتطلع في الدجاج هاد كيدير لك واحد الصوت بحال كيتهرس. اسمع اسمع الصوت ديال، اسمع. ما ديوش عليا، انا راه معلق واحد شوية معنكش، ولكن ما ديوش عليا. حنا دابا رحنا في KL Tower، ديك البناية اللي قدامنا راه هي ديك الكبيرة كاع، هي Twin Tower، الابراج التوأم. دوك الابراج التوأم هما اعلى ابراج كاينين في العالم، جوج ديال الابراج بلاصقين هما دوك اعلى ابراج كاينين في العالم. وبالنسبة هنا لماليزيا هما اعلى ابراج في ماليزيا، وتابعهم هاد KL Tower، هاد المنارة هو ثاني برج عالي حتى هو في ماليزيا، اللي تقريبا فيه شي 431 متر. خوت هادي داروها الناس زعما باش يخافوا، بقاو غاديين وتسمع هاد الصوت ديال الدجاج كيتهرس، وانا ريحت لهم هنا، عجبني المنظر من هنايا. لقطة كبيرة والله الا بقيت هنا بالله تمشي تضرب دوره، ولكن بقيت واقف هنا بلاصة عجبتني زوينة، منظر زوين الصراحة، ما سخيتش نمشي. عطاوني 10 دقائق، ولكن يمكن ملي شافوني هاز الكاميرا والعيبات نساوني خلاوني هنا من الخير. خوت المهم نخليكم نساليو دابا من هادي، غادي نمشي نخرج منها وغادي نطلعوا للفوق ان شاء الله، غادي نشوفوا الجو تما كي داير، وغادي نجربوا دوك les box، هما اهم حاجة تا هما بحال هاد الدجاج هذا، ولكن هما خارجين، فهمتي، عندهم واحد ال partie خارجي، يعني كتوقف غير وسط الدجاج. خليكم الخوت ونشوفوكم الفوق. المهم حنا دخلنا للبلايص هادي صراحة واعرة، اللهم بارك، ناضية فيها منظر زوين. قوت لي عالية بزاف. هذوك العمارات اللي كانوا كيبانوا لي هنايا في كوالالمبور ولاو كيبانوا لي صغار. قدامنا راه هو Twin Tower، راه هو Twin Tower اللي يبان لينا عالي تا هو، مابقاش يبان كبير بزاف. الصراحة البلاصة هادي كتستاهل تبان فيها كوالالمبور كاملة، تقدر تشوفها من كاع النواحي. ولكن كاين واحد option هي زوينة ناضيه الصراحة، هي واحد ال box كتشريه ب 10 رينكت وكتدخل داك ال box داير بالدجاج كامل، يعني كلشي دجاج لتحت دجاج هنا بجاج وخارجه. يعني اللي عنده فوبيا من العلو ما ننصحوش يديرها، ولكن راه activité واعرة وكتستاهل. احنا جينا ندخلوا لل box وهذا حيدو سباطنا سبرديتنا ضروري قال لك. نتسناو يساليو الدراري وغادي ندخلو ان شاء الله. خوت، انا غندخلو لل box نسولو الدجاج. Outside. نوريكم اش كنشوف تما. السلام. Twin Tower راه هو، شوف اش كاين تحت. احنا هبطنا l'étage الاول ديال المناره، زوين تا هو، فيه ما يتشاف. وهم اهم حاجة فيه الصراحة هو داك المنظار، كدير المنظار وكتشوف مع راسك المدينه، راه gratuit، ما كتخلص والو، داخله في ال ticket، وتمتع مع راسك بالمنظار. activité زوينة حتى هي. واللي فيه عاوتاني واحد اخر هي القائمة ديال اطول المنارات في العالم. وعلى حسب ما بان لي دابا اطول منارة كاينه ديال ماليزيا نيت في واحد المدينة اخرى، فيها 165 متر فاصلة 5، يعني كاين مطول من هذه. هادشي كاين الخوت. المهم انا غادي ندير المنظار نقول لكم كي جاني. Peace. خوت، ميلين واحد الدقة راه ما يمكنش، ما يمكنش. عرفتي داكشي بعيد كيبان لك حداك، ما يمكنش، ما يمكنش صافي، واعر واعر. لاحظوا لاحظوا، انا غنحاول نزومي انا الراس ديالي ديال Twin Tower، شوف فين غنوصل. हम लोग बोले हम लोग जा रहे हैं फोन में। دابا الخوت عاد وصلت للراس، شحال بعد خوت. والمناره اللي حنا فيها دابا هي هذه منارة كوالالامبور، فيها 121 متر هي هذه. ولكن الخوت كاين ما كبر منها، كاينين بزاف، ولكن اطول وحده في العالم كاينه في ماليزيا نيت. ها هي منارة الور ستار كيداه ماليزيا، ف 165 متر فاصلة 5. وكاين بزاف صراحة، كاينة وحدة في الكويت، كاينة وحدة في أوزباكستان، تشاينا، كاينة وحدة أخرى هذه اللي حنا فيها نيت ماليزيا، هذه في إيران، هذه تشاينا، هذه روسيا، هذه كندا، وهذه تشاينا، وهذه الجابون. هذه هي القائمة ديال أطول المنارات في العالم. خوت، الحمد لله هبطنا من KL Tower. منارة صراحة activité زوينة وناضية، كتستحق انكم تجيو تشوفوا لها. كان هذا هو النهاية ديال الفيديو ديالنا، ان شاء الله نشوفكم في فيديو اخر و peace.